استاذ كرار متواجد ويانا ومتواصل ويا جميع اصحاب المواكب. هاي السنة شفنا افضل خدمات مع السنين السابقة. شد الحزام يا خدام نعلم. احنا اصحاب المواكب وخدام الامام الحسين سلام الله عليه، نشكر الشكر الجزيل لمحافظه النجف، بالخصوص المحافظ ومدير البلدية النجف، بالاخص مدير بلديه النجف. يعني في هذه السنة يعني ادى يعني مثل ما تقول، يعني ما نقدر نوصفها، يعني هاي السنة يعني ادى خير من الله. زين، وجزاكم الله خير الجزاء، ان شاء الله هاي في ميزان حسناتكم. زين، وبارك الله بكم، ان شاء الله السنة القادمة تقدمون بعد الافضل والافضل. يعني شفناها كلش هواي فرق عن السنوات السابقة، يعني قاعد نشوف ما شاء الله السنة المديرية البلدية الحاويات قاعد نشوفها منتشرة اكثر مما السنوات السابقة. من ناحية الخدمات قاعد نشوف اكثر عدد قاعد يصيرون، يعني بين مسافة ومسافه قاعد نلاحظ عمال البلدية منتشرين اكثر مقارنة مع الاعوام الماضية. نشكر الاستاذ المهندس كرار مواش اللي لاحظناه هالسنة كوادر البلدية على الطريق يوميا التنظيف مستمر والحاويات ممتدة على طول الطريق، الكابسات ما خلت اوساخ بالشارع على مدار الساعة. فحقيقة هالسنة اكو فرق كبير حتى بالمدينة بخدمات المدينة، يعني نشوف اكو استجابة من نقول على شيء راسا اكو فزعه، اكو تحرك، ماكو يقول لك ايه ويدير وجهه، لا. حقيقة جهود مباركة مبذوله من عندكم بلديه، يعني يوميا يمرون مرتين ثلاثة، فماكو تراكمات مع النفايات الحمد لله. فعلا العام واول عام كنا نعاني فعلا، صحيح. بصورة عامة كل الخدمات اللي تخص يعني طريق كربلاء، طريق يا حسين، يعني بالاخص هذه السنة خدمات 100% جيدة جدا، سواء كانت من ناحية البلدية او من ناحية الامنية، الحمد لله جيدة جدا واحسن من السنوات السابقة الحمد لله. وبالاخص يعني كادر التنظيف، كادر البلدية يعني باستمرار، يعني ليل نهار انه قائم بالواجب. الكابسات وعمال النظافة حقيقة باليوم ما يقارب 3 الى 4 مرات يدخلون بالشارع رغم الزخم الموجود من الزائرين الكرام، بس هم متواصلين الصبح والعصر والظهر وفي الليل متواصلين حقيقة، والشيء الشارع يشهد هذا الشيء. يعني احنا هاي السنة شفنا افضل خدمات مما السنين السابقة. اسم حبيب الروح ابو اليمه نعيش بخيره، اي قريبنا وندق بابه يتلقى.